وسلم. اللهم ارفع راية التوحيد عالية، اللهم استر عورتنا وامن روعتنا، واشف مرضانا وارحم موتنا، واحسن ختامنا وبلغنا مما يؤذيك اعمالنا، واختم بالباقيات الصالحات اعمالنا. اللهم اجعل هذا الشهر شاهدا لنا ولا علينا، تقبل فيه صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم فرج فيه كروبنا، ويسر فيه احوالنا، واستر فيه عورتنا. اكثر من الصلاه والسلام على سيدي وحبيبي نور قلبي محمدا طيب القلوب دوائها وعافت الابدان شفاؤها ونور الابصار ضياؤها. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى اعلى واولى واعز واجل واتم واهم واعظم واكبر، والله يعلم ما تصنعون. قم الى صلاتكم يرحمكم الله. وقم الصلاه.